هي في وضعيه يجي يشوفها ال médecin يدير لها بروبرا يدير لها مش عارف قرعه يدير لها مش عارف هذا هو ال dézocage ماشي ال dézocage قاعد تستنى. جاو شافوها les médecins. قالت ما نقدروش. كيفاش تقول لها بلي هذا spécialiste يشوفها غدوه واش عليه بصح على الاخر لابد يجي يشوفها دركا ويجيبوا لها درك الطبيب يشوفها. Le neurochirurgien. عيطوا عيطوا شافها. الطبيب قول له يجي يشوف عيطوا له هاي. ما قدرناش. احنا جينا باش نشوفوا المشاكل وباش نعاونوكم وباش تكفوا بالامراض وباش تكلفوا بالمرضى نتاعنا وباش المشاكل نتاعكم ناخذوها ونعاونوهم نفهمهم ندعموهم باش يقدروا يحلوا المشاكل. ماشي هنا اللي ما عندوش ticket ما يجوش. ما يجوش وهو جايين ما يجوش دركا مفوتين ال malade رايح l'urgence مخلوقه. شوف علاه درت ال ticket درت الترتيب اللي قلنا لك عليه المره اللي فاتت بصح ماهوش efficace. علاه؟ لخاطرش واحد ما عندوش ticket واقف هنا علاه هو علاه لا لا اسمع لي قال ما عندكش ticket خصك خاطر OK.